النهاردة هننفذ شنطة عملية جدًا متقسمة ل3 خانات منهم جيب بسوستة، هننفذها بأسهل طريقة وهتكون من قطعة واحدة. هاستخدم خيط السلسلة المصري، الخيط ده سمكه 3 مللي، وهاشتغل بإبرة 5 مللي. نعمل عقدة للبداية و36 سلسلة. ونقدر نتحكم في العدد حسب عرض الشنطة المطلوب. من السلسلة التانية هاشتغل غرز حشو. يعني مع آخر سلسلة هيكون عندنا 35 غرزة. ونرتفع بعرض 35 غرزة حسب ارتفاع الشنطة المطلوب. أنا اشتغلت 24 سطر. بعدهم بقطع الخيط، ألف الشغل، أشبك الخيط بعد 5 غرز، يعني في الغرزة السادسة. دي الغرزة اللي بنشبك بيها الخيط، ودي سلسلة بمثابة أول غرزة في السطر، ونشتغل حشو. آخر غرزة هتكون السادسة من الطرف التاني. يعني احنا كده اشتغلنا 25 غرزة. بعد كده بنشتغل 3 سطور فيهم تناقص في بداية كل سطر ونهايته. التناقص يعني غرزة واحدة فوق غرزتين. كده عدد الغرز بقى 19 غرزة بس. سلسلة ونشتغل سطر ثبات من 19 غرزة، بس هنشتغله في الحلقة الأمامية.
بعد كده بنشتغل 3 سطور فيهم تزايد في بداية كل سطر ونهايته. بكده عدد الغرز وصل 25 في آخر سطر للقاعدة زي أول سطر. بقطع الخيط وأعمل عقدة بداية و5 سلاسل، واشتغل على طول حشو من أول غرزة في السطر. وبعد آخر غرزة من ال25 أعمل 5 سلسلة، وواحدة لبداية السطر الجديد، واشتغل حشو من السلسلة التانية، يعني 5 غرز على السلاسل. و25 غرزة على غرز الحشو، و5 غرز على السلاسل من الناحية التانية. بكده عدد الغرز رجع تاني 35. هنكمل عدد سطور قد اللي اشتغلناه في واجهة الشنطة. بعد كده نقطع الخيط والمرة دي هنشبك في الغرزة التامنة عشان نعمل الغطا. سلسلة بمثابة أول غرزة، وبعدين نص عمود، وبعدين غرزة سحب أو منزلقة، ونكرر نص عمود وسحب.
آخر غرزة هتكون التامنة من الجهة التانية، وهتكون غرزة سحب. سلسلة ويبدأ السطر التاني عكس السطر الأول، يعني بغرزة نص عمود، وهكذا سطر يبدأ وينتهي بغرزة سحب، وسطر يبدأ وينتهي بغرزة نص عمود. عملت الغطا من 21 سطر. نقدر نقفل الشنطة في المرحلة دي لو حبينا، فبنخيط الجزء ده مع نص قاعدة، والجزء ده مع النص التاني، وبعدين نخيط الوش مع الظهر. لكن أنا عايزة أعمل جيب داخلي، عشان كده هشبك الخيط واشتغل حشو على الحلقات دي. هرتفع بال19 غرزة دول 20 سطر. برضو ممكن نعتبر ده حاجز، قسم الشنطة لخانتين ونقفل الشنطة. لكن أنا هكمل واشتغل قطعة تانية عشان نعمل الجيب. هشبك الخيط واشتغل على الحلقات دي نفس عدد سطور القطعة الأولى. بقص سوستة أكبر من عرض الجيب بشوية، وبخيطها على الحرف.
ودلوقتي هقفل الشنطة بالشكل ده. بعد ما بخيط جزء القاعدة بمرر الخيط عشان أخيط الجنب. في خياطة الجنب هنخيط 4 طبقات مع بعض، ونراعي إن الخياطة تكون سطر بسطر. ونكمل للنهاية. لما بخلص تشبيك الجنب الأول وقبل ما أقطع الخيط بثبت حلقة لليد. وبنفس الطريقة بقفل الجنب التاني. بثبت قفل بأي شكل أختاره، وممكن تضيفي يد صغيرة هسيب رابط طريقتها في صندوق الوصف.
اكتبولي رأيكم في التصميم ده واستنوني في فيديو جديد.